نيجي لاخر اكزامبل، وهو المشكله بقى ان هو يحصل كونفليكت. ايه اللي هو الكونفليكت؟ ان هما برانشين يغيروا في نفس الفايل، يغيروا في نفس الحاجه. يعني اول حاجه نروح ماستر، تمام، وخلينا نشوف في كام برانش الاول. اظن هشيل برانشز قديمه عشان الدنيا ما تكركبش شويه. second branch، third branch، دي third branch. يعني كده ما بقاش في اي برانشز غير الماستر، بس الماستر كده متاخر. جيت لوج الماستر لسه عند الفيرست 1، فاقول له جيت بوت دلوقتي. كده الماستر هيبقى في الستاتس دي، هيبقى عند الثيرد برانش اللي انا عملت له ميرج. اقول له جيت لوج، الاقي ان انا ايه في الثيرد برانش تو ميرج. تمام، اوكي. دلوقتي بقى المشكله، هنعمل هنا التو برانشز دلوقتي. اول برانش اللي هو ايه fourth branch، تمام، changes in file، changes file. في العادي بتحاول تخلي البرانش نيمز يعني واضحه. يعني في العادي مثلا بتحط رقم التيكت، مثلا بيبقى كل ايشيو بيبقى ليها رقم. برضه في اونلاين ايشيو تراكر بيبقى عليه كل الايشوز وكل الفيتشرز المطلوبه وكده، والحاجات دي بيبقى ليها رقم. فلا مثلا ايه مثلا display issue number 10 ان هو كذا كذا كذا، بتكتب ابسط حاجه بسيطه بالانجليزي توضح ايه هي. هنعمل البرانش ده وهنعمل البرانش تاني، الخامس برانش، تمام، changes same file. هنعمل برانش بيغير نفس الفايل. فانا كده عندي دلوقتي التو برانشز دولت كان في تو ديفلوبرز هنشتغل عليهم في نفس الوقت. نشتغل عليهم. ففي الفورث برانش، تمام، انا هعمل الاتي، انا هحط فانكشن جديد عادي خالص، divide by 3 بس، ماشي، اي فانكشن نفس الكلام، turn number divided by 3. غلط. دي الفانكشن اللي البرانش ده هيضيفها. تمام، زي الفل. انا كده في البرانش ده وخلصت قبل التاني وهبوش وكل حاجه تمام. هبص نلاقي ده موجود وان انا عملت الموضوع ده. جيت commit added function to divide by 3، تمام، والفانكشن ده status كل حاجه زي الفل. git push origin fourth branch. وده كده طلعت الابديت دي على الكلاود. تمام. هبص هنا في البروجكت الاقي ان طلع لي ريكوست، طلع لي ان انا ممكن اعمل ميرج. هعمل له ميرج، حاجه تمام. وهبص على التشينج. ايه التشينج هنا يا عم؟ divide by 3. اضفت فانكشن جديده. التشينج هنا ان انا بعد multiply by 2 في سطرين، وده حطيت فانكشن جديده اسمها divide by 3. وهاكسبت ده، وده كده دلوقتي الكرنت ستيت بتاعت الماستر، ان هو في divide by 3 تحت multiply by 2. تمام، زي الفل. نعمل بقى ايه فيها؟ ان انا دلوقتي الديفلوبر البطيء اللي هو اللي لسه معاه نسخه قديمه من الكود، اللي هو هنعمل دلوقتي ابديت للجراف. سوري، نعمل ابديت للجراف اللي هو دلوقتي فين؟ اللي هو عند النقطه دي. عندي برانش من النقطه دي، وهغير في نفس الفايل اللي هو الديفلوبر اللي عمل الفورث برانش هيغير فيه. تمام، فلما هبص هنا الاقي ان الفانكشن اختفت بالظبط كده، وانا عندي نسخه قديمه من الكود. فانا هحط فانكشن ثانيه في الواقع. تمام، تمام، هحط نسخه فعملت نفس الكلام مسافتين، وهضيف فانكشن بعد ما تطلع باي 2. بس لو اخدتوا بالكم المشكله اوريدي ان الفانكشن دي مكانها مكان الفانكشن الثانيه اللي موجوده فعلا في الكود في الماستر. فنحط الفانكشن، نحط كده الاول. تمام، دي كده الفانكشن وكل حاجه تمام. هنا هكملتها برضه نفس الكلام، added function to subtract file. تمام، وجيت بوش اوريجن وكل حاجه. مش هشتكي هنا خالص، الشكوى مش هتحصل من هنا. هروح بقى في الكلاود دلوقتي، احاول اشوف اعمل ميرج ريكوست للكلام ده، اشوف اللي هيحصل. فدلوقتي الكود عامل كده، وفي فانكشن تحت مالتبلاي باي 2 اللي هي ديفايد باي 3. بس اللي هيحصل دلوقتي ان انا عايز اعمل ميرج لحاجه اوريدي هتعمل كونفليكت. فزي ما احنا شايفين هنا بيقول لك اهو this merge contains merge conflicts. Please resolve these conflicts or merge this request manually. تمام، هو اخد باله ان في مشكله هنا، ان الفانكشن، ان الراجل الديفلوبر اللي سبقك حط تحت multiply by 2 الفانكشن دي، وانت عايز تقول ان لا انا حطيت الفانكشن دي. فبقى عندك كونفليكت دلوقتي لازم تصلحه. تصلحه ازاي؟ تصلحه كالاتي. اول حاجه هتاخد بالك ان في
ان الماستر، وانا هصلحه مانوال هنا في التيرمينال، يعني ممكن تصلحه برضه في الاي دي، بس اعمله عشان تعرف تعمله في اي مكان. هروح الاول حاجه، اول مشكله عندي ان الماستر اللي هنا مش هو اخر ماستر، فهقول الماستر اللي هو فيه الفيتشر اللي الراجل التاني سألني بيها، تمام. وهاجي هروح للبرانش اللي انا كنت لسه فيه حالا اللي فيه المشكله، واقول له ميرج مع الماستر، تمام، اللي هو هات لي احدث نسخه موجوده حاليا من الكود على الاطلاق. فيقول لك ان في كونفليكت، تمام، ولا لازم تصلحها. بس الكلام ده هنا مختلف عن هنا، بان الكونفليكت ده عندي دلوقتي عندي لوكالي يعني، وده كده مصدر الكونفليكت عامه. الكونفليكت بيقول لك ان الهيد اللي هو اللي عندك انت شكله عامل كده، واللي في الماستر اللي هو في الكلاود شكله عامل كده. انت قول لي اتصرف ازاي، صلح المشكله دي وريسبميت الكود وقول لي اعمل ايه. فاللي بتعمله انت هتيجي مثلا هنا وتشيل، هتقول النسخه صح من الكود ان الفانكشنين يبقوا موجودين مع بعض، تمام، وان الترتيب المنطقي للحاجات لو انت تعرفهم مش بالضروره يكون هو يعني، ان دي تبقى فوق الثانيه، فهتطلع دي فوق هنا. اللي حصل ده تمام. فالترتيب المنطقي ان دي تبقى هنا والثانيه تبقى تحتها. انت ممكن تريزولف الكونفليكت زي ما انت عايز، وتشيل الحاجات اللي بتقول ان في كونفليكت، وانت كده يبقى صلحت الكونفليكت، انت كده هتبقى حليت المشكله. بس لازم تكميت المشكله وتسوقها تاني. فاللي هو هتقول له جيت كوميت دلوقتي ايه resolved conflict تمام with master والفانكشن ده سوري هتقعد الاول تمام. كده هتكميت المسج دي تمام. فكده اللي حصل ان انت عملت حطيت الفانكشن بتاعتك وعملت ريزولف للكونفليكت اللي لسه حاصل. وهتبوش اوريجن نفس الكلام برضو البرانش للكلاود. في الواقع مش محتاج هنا تابديت الميرج ريكوست، هو الميرج ريكوست ده لينكد بالبرانش ده اوريدي، فاي تغيير هتعمله في البرانش هي ريفلكت هنا. فانت هتعمل ريفرش هتلاقي ان الكونفليكت راح ليه، عشان انت لسه مصلحه حاجه. فهتلاقي ان الفانكشن الفايل ذات نفسه عرف ان في واحد سبقني وحط الفانكشن دي هناك، وانا اللي اضفته في نهايه الفايل اللي هو كان المفروض مكان الفانكشن دي، اضفت الفانكشن الجديده دي. وده كده انك تريزولف كونفليكت عامه في جيت. ودي عامه الحاجات المهمه تعرفوها في جيت يعني. ده الفيتشر الفيتشر برانش ورك فلو، ده من اشهر الحاجات اللي موجوده وكل شركه بتشتغل فيه كده. في حاجات طبعا جيت بيوفرها اكتر من كده بكتير، بس المهم ليك ان انت تعرف تكتب كود، وان انت تعمل الموضوع ده اللي هي موضوع انك تريزولف الكونفليكتس وانك تعمل البرانشز. وما تنساش دايما ان انت تبول الماستر قبل ما تعمل اي حاجه، ان انت يبقى حاول دايما يبقى عندك احدث فيرجن من الكود عشان تافويد اني كونفليكتس ممكن تحصل. هنا ممكن نبص على النتورك النتورك جراف عامل ازاي بعد سوري النتورك جراف عامل ازاي بعد الكونفليكت. فتمام، هنا الراجل ده عنده نسخه من الموضوع ده واشتغل وحاول هنا يمرج معرفش، فعمل لينك، فاهم، دخل كده زي ما تقول ايه، شايف البرانش التاني اللي هو كان فيه كونفليكت كان عامل ايه، وصلح ظبط الدنيا معاه، وبعد كده رجع تاني ضم على ماستر بحيث الدنيا فيه يكون شكلها حلو وكل حاجه سليمه. حاجه كمان جدا بيتمنى لها جيتس اللي هي اقوى حاجه فيه على الاطلاق اصلا، ان هو النقط دي كلها اللي انتوا شايفينها دي، كل واحده من دولت انا في الواقع اقدر ارجع لها في الزمن. يعني لو قلت له اكتيفيتي تمام، اقول مثلا commits تمام، سوري اقول merge events، كل ستاتس للكود من دولت انا اقدر ارجع لها في الزمن. وده هنا قوه قوه جيت عامه، يعني ان هو ايه، ان حتى لو حاجه من دولت بوظت الدنيا خالص، انا ممكن كل واحده من دولت بيبقى ليها الهاشتاج ده، الهاش نمبر ده. فالهاش نمبر ده الستاتس بتاعت الكود في المرحله دي. فمثلا لو اي حاجه من دولت بوظت الدنيا، ممكن في الادفانس فانكشناليتي هشرحها يعني، بس ممكن تحول ريفرت الكود، ترجع بالكود بالزمن لحاله من الحالات دي، بحيث ان الكود يكون فيها كان شغال وكان زي الفل، ما كانش فيها اي مشاكل قبل ما الفيتشر دي تتعمل. اللي هو زي مثلا فيتشر بتوبتمايز بس بوظت الدنيا خالص، فانت بتروح تشوف، افترض انك الفيتشر دي مثلا بتقوم جاي للكوميت اللي قبلها وتقول طب تمام، كأن الفيتشر دي عمرها ما حصلت، احنا دلوقتي الكود بتاعنا احنا هنا هنعتبر دي الماستر ستيت بتاعتنا، وهنريفرت للستيت دي ونشتغل نشوف ايه المشكله في الفيتشر دي عشان نحطها تاني. دي برضو دي في الواقع اقوى حاجه الناس بتستخدم جيت عشان تعرف تريفرت لو حصلت مشاكل. يبقى عندك دايما
بلان للكود عامل ازاي، وازاي تقدر تروح ازاي تقدر تضيف عليه، تزود على الكود وتضيف عليه collaboratively كذا واحد، وازاي لو مشكله حصلت ازاي برضو collaboratively برضو ان الناس تريفيو الكود بتاع بعضها، الناس كلها تبقى عارفه الناس بتعمل ايه، وفي نفس الوقت لو في مشكله كبيره حصلت ان تقدر تريفرت لستيت قبل كده كان الكود فيها شغال حلو، كانت كل حاجه زي الفل. دي كده كانت السيريز بتاعتنا عن الجيت، او البيسك سيريز عن الجيت. في غطينا فيها اساسيات جيت، انك ازاي تمرج وازاي تعمل برانش، والورك فلو الاشهر بنسبه كبيره. ان شاء الله ممكن في الفيديوهات بعد كده نتكلم شويه على الادفانسد فانكشناليتيز بتاعت جيت شويه، مثلا ممكن الكونتينوس انتجريشن اللي هو بتلينك زي ما تقول تيست سيرفر، ان هو كل ما تحط كود على بوش كود للكلاود، ان في سيرفر معين بياخد الكود ده يران بيه تيست معينه، يتاكد ان انت ما بوظتش اي فانكشناليتي للكود. مثلا نتكلم عن تاجز، المهم اللي فيه توبكس ممكن نتكلم عليه بعدين، بس ده كده بيغطي البيسك فانكشناليتي بتاعت جيت تماما، اللي انت تقدر تستخدمها لمشاريعك الشخصيه. وان شاء الله لما تروح تشتغل في شركه فيها جيت على الاقل تبقى فاهم ايه اللي هما بيتكلموا عنه. شكرا لك.